بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. الآيات من سورة هود عليه السلام. وقد مضى في الحلقة الماضية أن الله تبارك وتعالى بدأ هذه السورة بمقدمة بين فيها سبحانه وتعالى أن هذا القرآن قد أحكمت آياته وفصلت من لدن حكيم خبير، فبين هذا القرآن منه وأنه قرآن محكم على هذا النحو كله ومفصل، وأنها من عنده سبحانه وتعالى، وأن هذه الآيات من عنده الحكيم الخبير جل وعلا، وأن المهمة التي نزل بها القرآن ألا تعبدوا إلا الله. ثم بيان مهمة الرسول صلى الله عليه وسلم وأنه فقط بشير ونذير، إني لكم منه بشير ونذير، ودعوة إلى الخلق وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه، والنتيجة والمحصلة يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله في الآخرة وإن تتولوا عن هذا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. بعد هذه المقدمة التي بين الله تبارك وتعالى فيها أن القرآن منه، وأن هدفه دعوة الناس إلى الرب تبارك وتعالى، وأن هذه مهمة الرسول هي النذارة والبشارة، وأن مجمل هذه النذارة العذاب الكبير الذي ينتظر المكذبين، ومجمل هذه البشارة الحياة الطيبة للمؤمنين في الدنيا والمآل الحسن في الآخرة. ثم بدأ فاصل جديد من هذه السورة، وهو بيان حال الكفار مع هذه الدعوة الواضحة البينة من الله تبارك وتعالى. هذا الفاصل مزج الله تبارك وتعالى فيه بين مقالات الكفار وعنادهم وردهم لكلام الرب تبارك وتعالى، وبين قيام الحقائق والأدلة الواضحة البينة على أن هذه الدعوة وهذه الرسالة حق، وأن هذا الكلام من الله تبارك وتعالى حق، وأن ما يدعوهم الله عز وجل إليه حق، وأن ما ينتظرهم حق من النار والوعيد والعذاب. لكن انظر كيف أن الصبح بين وأن الأعمى لا يراه، فهذه الأدلة قائمة، وانظر هذا الأعمى يرد هذه الأدلة ويجادل فيها. بدأ الله تبارك وتعالى ذلك بقوله: ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. صورة بين الله تبارك وتعالى صورة الكفار في محاولتهم الابتعاد عن هذا الدين بأن يثني صدره، يعني يحول وجهته بعيدا عن هذا الدين كراهية له، وعدم رغبة في أن يسمعه حتى لا تقام حجة عليه، وإنه ما يطرق أذن هذا الكلام فتقيم الحجة عليه، لا يريد سماع ذلك، حق يكرهونه وبالتالي يميلون عنه كل الميل. ألا إنهم يثنون صدورهم
ليستخفوا منه، استخفوا من الله تبارك وتعالى، يستخفوا أن يكون قد سمعوا الحق وفقهوها، قامت عليهم الحجة، ما يريدون، لا يريدون هذا. قال جل وعلا: ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون. ألا فليعلموا أنهم حين يستغشون ثيابهم، حين يكونون تحت الأغطية التي يغطون بها أنفسهم، الثياب التي يغطون بها أنفسهم، يعلم ما يسرون في صدورهم وما يعلنونه كذلك في العلانية، إنه عليم بذات الصدور. أدق وأخفى ما في الإنسان ذات صدره، وذات الصدر يعني سره الدفين والحبيس الذي لم يخرجه قط، ما خرج على لسانه لإنسان. أمر في صدره قال اعتقده، شيء فعله، وأخفاه في صدره، ما باح به لأحد، الله يعلمه سبحانه وتعالى. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون في الخفاء، يفعلونه في السر، وما يعلنون يفعلونه بالعلانية، إنه عليم بذات الصدور. فلما تستخفي ولما تميل بصدرك عن الرب تبارك وتعالى وتظن أن الله عز وجل يعني لا يعلم ذلك منك وليس بمطلع عليك. ثم هذا صورة من صور يعني نفرة الكفار من هذا الدين وظنهم أنهم يمكن أن يخفوا شيئا عن إلههم وربهم وخالقهم سبحانه وتعالى. ثم بيان للآيات. قال جل وعلا، آيات الرب جل وعلا: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. هذه آية لا يسع تفصيلها المجلدات. يخبر تبارك وتعالى أنها ما من دابة، لتأكيد النفي، ما من تأكيد النفي، منه لتأكيد النفي، ما النافية، من دابة كل ما يدب على الأرض، ما له دبيب على الأرض فهو دابة. من نملة نقول دبيب النمل، لأنها تدب على الأرض وتسير، إلى الشيء الكبير، الفيل الذي يدب على الأرض. فما بين النملة الصغيرة والفيل الكبير من حيوان وزواحف وإنسان، كل هذه دواب. ما من دابة في الأرض، وهذه قد نشر الله تبارك وتعالى، وزع وخلق وبث في هذه الأرض من كل الدواب، في سهلها وجبلها وبحرها. ففي البر والبحر ملأ الله تبارك وتعالى وذخر الله عز وجل هذه الأرض بكل أنواع الدواب، ما علمنا منها وما لم نعلم. وكل هذه فإن الله تبارك وتعالى قد رتب رزقها، وهو يعلم مستقرها ومستودعها. رزقها الذي ترزق به أكلها، طعامها، شرابها، كيف ترزق؟ من الحوت الكبير في البحر كيف يرزقه، إلى النملة الصغيرة، إلى هذا المخلوق الصغير في البر كيف يديت، من القوقعة الصغيرة والخلية الواحدة التي تعيش وتدب في هذا البحر إلى غيرها. كل دابة من هذه الدواب على الله رزقها، وذلك أنه لا يخلق إلا هو سبحانه وتعالى. الله خالق كل شيء. قطرة الماء، حبة القمح، أي شيء يأكله هذه الدواب وتشربه، كلها من خلق الله تبارك وتعالى، لم يشرك الله تبارك وتعالى أحد في الخلق. ثم ترتيب هذه الأرزاق، هذا كله وتنظيمه لله تبارك وتعالى. فالله هو بكل شيء وكيل، الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل، هو المتوكل بكل شيء سبحانه وتعالى. فهو المتوكل بكل هذه المخلوقات سبحانه وتعالى، تصريفها وإقامتها وتوزيعها ونشرها، كل هذا إلى الله جل وعلا.
ثم أنها بعلمه سبحانه وتعالى يعلم مستقرها ومستودعها. مستقر مكان استقرارها في حجر، في عش، في كنف هنا، في مخبأ هنا، في سرب. أين تستقر؟ ومستودعها، المستودع المكان الذي يعني يودع فيه الشيء، والوديعة الأمر هو من الوداعة اللي هو هذا. ما يحب الإنسان أن يكون هذا محفوظ، فما يحب الشيء المخلوق أن يكون هذا محفوظ. الإنسان هذه الدواب تحب أن تستودع بيضها، صغارها، قوتها، حتى لا يناله الآخرين. فوين تخفي كل دابة بيضها، صغارها الصغار، قوتها؟ هذا كله بعلم الله تبارك وتعالى. انظر هذا العلم الإلهي الذي وسع كل هذه المخلوقات، فلا يوجد مخلوق صغير أو كبير إلا وسعه علم الله تبارك وتعالى. فهو الذي قد أحاط بكل شيء علما سبحانه وتعالى، ثم هو الذي خلق هذا، وهو الذي رتبه، وهو الذي نظمه، وهو الذي أجراه كما يجري كله بأمر الله تبارك وتعالى. أي آية أعظم من هذا؟ وهذه الآية تفصيلاتها يستحيل على، يعني مثلا لو أن البشر أرادوا أن يكتبوا هذا ويسجلوه، كل نملة وكل مخلوق من هذه المخلوقات أن يكتب تاريخ حياتها وعملها من وقت ولادتها إلى منتهى، فهذا أمر لا تسعه مجلدات، وهذا كل في كتاب مبين. كل هذا منذ بدء الخليقة وإلى نهاية العالم قد حسبه الله تبارك وتعالى، وقد كتبه لكل دابة في كتاب مبين، لوح محفوظ لا يغادر شيء من هذه المقادير إلا وهو مكتوب فيه، مهما كان شيئا حقيرا. خلي شيء حقير، نملة صغيرة، نحلة صغيرة، دودة من هذه الديدان لا يؤبه بها، لكنها قد سجلت، كتب تاريخ حياتها، كتب فعلها بدءا من أول لحظة من وجودها إلى منتهى بكل تفاصيل حياتها. فقد أحكم الله تبارك وتعالى يعني خلقه وضبطه ضبطا كاملا، وكتبه وحسبه سبحانه وتعالى. وكأن الله تبارك وتعالى يوجه أنظار هؤلاء المخاطبين بهذا القرآن: من هذا الرب الذي يدعوكم إليه؟ انظروا هذا الرب الإله الذي يدعوكم إليه، إنه هو الذي خلق هذا الكون، وأنه ما من دابة في هذا الخلق إلا والله تبارك وتعالى قد رتب لها حياتها، رزقها الذي هو أهم يعني أهم حلقة من حلقات المخلوق، الرزق. وكذلك علم الله تبارك وتعالى مستقرها ومستودعها، وأنه قد أحصى هذا وكتبه سبحانه وتعالى كله في كتاب مبين. فكيف يكفر بهذا الرب؟ وكيف يظن أن الإنسان ممكن يخفي عنه شيء، وهو لا يخفى عنه حياة نملة مما خلق سبحانه وتعالى؟ فكيف يمكن أنك تستخفي عنه ولا تهرب هنا ولا تثني صدرك عن طريقه ولا تسمع ولا تريد أن تسمع كلامه؟ وانت وين يعني؟ أنت مع يعني انظر من يخاطبك بهذا، وأنك إذا كان هذا شأن الله تبارك وتعالى في خلقه، فأين المهرب؟ أين مهربك من هذا الرب الإله سبحانه وتعالى؟ ثم وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ففي هذا الخلق على هذا النحو، ثم وجه الله تبارك وتعالى الخطاب لبيان غاية خلق الإنسان، هذه الدابة المخصوصة التي لها وضع مخصوص، خلق مخصوص، وهدف مخصوص خصه الله تبارك وتعالى. قال: وهو الرب الإله سبحانه وتعالى الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام.
هذه السماوات المشاهدة التي أخبر الله تبارك وتعالى أنها 7، وإن كنا لا نحيط علما بها ولا بسعتها ولا بأبعادها. والأرض التي نحن عليها قال جل وعلا خلقها في 6 أيام من أيام الله تبارك وتعالى، من أيام الرب تبارك وتعالى. والصحيح أنها ليست من أيام يعني بعمر أيامنا على هذه الأرض. وكان عرشه أي قبل خلق السماء والأرض على الماء. عرش الله تبارك وتعالى مخلوق، وهذا العرش قد جاء يعني في الآيات والأحاديث أنه سقف هذا العالم، سقف السماوات والأرض والمحيط بها من كل جوانبها. في السماوات ال7 في عرش الله تبارك وتعالى كحلقة في فلاة، العرش أعظم منه. فالعرش مخلوق قبل هذه السماوات. وكان عرش الله تبارك وتعالى على الماء. ما صفة هذا الماء وأيه؟ لا شك أنه ليس هو الماء يعني القليل الصغير، القطرة الصغيرة هذه الموجودة على يعني سطح هذه الأرض، فإن هذه الأرض إنما هي ذرة من الذرات، حبة رمل في السماء، والسماء الأولى في الثانية كحلقة صغيرة في فلاة. فماء الماء بهذا التعريف الذي عند الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا ليبلوكم أيكم أحسن عملا، يعني أن الله خلق هذا الخلق، هذه السماوات، وخلق هذه الأرض على هذا النحو في 6 أيام، وأنه كان مقصد وغاية الخلق أن يبلوكم أيها الناس أيكم أحسن عملا، ليبلوكم ليختبركم. اختبار من شاءت حكمة الله تبارك وتعالى أن هذا الإنسان يخلق على الصورة التي خلقه الله تبارك وتعالى عليها من طين هذه الأرض. يهبط آدم من الجنة إلى هذه الأرض، يتناسل ويكون يعني أتباعه جيل يتبع جيلا خلائف في هذه الأرض، جيل يخلف جيلا فيها. يرسل الله تبارك وتعالى لهم الرسل يبينون لهم طريق الرب تبارك وتعالى، يبتلى هذا طريق الرب سر فيه، فمن سار فيه هذا إلى الله تبارك وتعالى وإلى الجنة، وهذا من لم يسر فيه فإلى النار عياذا بالله. ليبلوكم أيها الناس أيكم أحسن عملا، يبلوكم بإحسان العمل. والعمل الحسن هو هذا الذي بينه الله تبارك وتعالى، لأن البشر لا يستطيعون بعقولهم أن يصلوا إلى العمل الحسن. الحسن من القبيح، التحسين والتقبيح ما يستطيع البشر أن يعني يصلوا بعقولهم إلى هذا الأمر. لذلك يعني فطرهم الله تبارك وتعالى على شيء من هذا، وأنزل الله تبارك وتعالى رسله يبينون الحسن والقبيح، الخير والشر، طريق الهدى وطريق الضلال، حتى يوضح لهم الأمور وتستبين لهم يعني السبيل. فليبلوكم أيكم أحسن عملا، أحسن عملا باتباع سبيل الرب تبارك وتعالى، فهو العمل الحسن، الإيمان بالله تبارك وتعالى، تقوى الله، عبادة الله وحده لا شريك له، الميل عن كل يعني طرق الغواية والضلال والظلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. هذا هو الرب جل وعلا الذي خلق هذا الخلق والذي ضبطه على هذا النحو، خلق السماء والأرض، خلقكم أيها الناس لمهم. فانظر يعني قيام يعني هذه الأدلة الواضحة البينة، ولكن انظر بعد ذلك حال الكافر مع هذا. قال جل وعلا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. الله، ولئن قلت لهم يا محمد صلى الله عليه وسلم إنكم أيها الناس لمبعوثون من بعد الموت لتحاسبوا على هذه، لأن الله خلقكم لهذه المهمة ليبلوكم أحسن عملا، وأنكم مبعوثون يعني قائمون من قبوركم بعد هذا الموت اللي هو حتم، والكل يعلم أنه يموت. يستنكر هذا ويستعظموه ويقول هذا لا يكون، يدفعونه أولا لأنهم يظنون أن الرب لا يستطيع أن يفعل هذا، وأن هذا خارج القدرة،
خارج القدرة، وهذا الرب الذي خلق هذا الخلق على هذا النحو، وخلق السماوات والأرض على هذا النحو، وخلقكم ويعلم كل يعني ذرة من خلقه، وهو الذي رتب لها رزقها وأجلها وعملها وحياتها، هذا الترتيب. ويعلم في كل لحظة من اللحظات يعني ما يصنعه يعني خلقه وعباده. هذا الرب الذي هو بهذه الصفة وبهذه المثابة يعجزه أن يعيدكم مرة ثانية. ولئن قلت لهم إنكم مبعوثون من بعد الموت، تخبرهم هذا، لا يقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. لا يقولن بالتأكيد الذين كفروا، جحود. إن هذا يعني الذي تخبرنا به يا محمد وتدعون إليه إلا سحر مبين. كلام سحر يسحر العقول، يفرق به بين يعني الولد وأبيه، وبين الأخ وأخيه، وبين الزوجة وزوجها. أو هذا النبي هذا رجل مسحور وجاء بسحر فهو لا يدري ما يقول، وأن هذا أمر يعني يسحرنا به ويغوينا به، وليست له حقيقة. يظن أنه ليس له حقيقة وليس له يعني مؤدى. كيف يكون هذا سحر؟ شأن السحر معروف، فإن ما يقدر عليه السحرة من العمل إنما هو الإفساد. يعني لا عمل للساحر الإفساد. متى كان الساحر داعيا إلى خير وإلى هدى وإلى بر، مميزا بين الحق والباطل، ومعرفا بالرب الإله سبحانه وتعالى، وداعيا إليه، ومنذرا بجنة ومنذرا بنار، ومبشرا بجنة، وداعيا إلى صراط المستقيم وإلى خلق قويم. متى كان يعني السحر هذا موضوعه، ولا الساحر هذا شأنه؟ فحال النبي صلى الله عليه وسلم وما جاء به لا يمت إلى هذا السحر بصلة. ولكن الكافر لمن يعمى يقوم يكذب، وبعد أن يفتري الكذب يصدق هذا الكذب الذي افترى. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. إن هذا الذي تدعون إليه كلام، جبنا كلام تسحرنا به وتغير وتلبس على عقولنا وكذا، وهذا أمر يعني لا يمكن أن يكون ولا يمكن أن يتحقق. ثم قال جل وعلا: ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة لا يقولن ما يحبسهم ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. أيضا انظر مزج للدليل الإلهي مع التكذيب هؤلاء المكذبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة، استحقوا العذاب أولا، يعني الذين ردوا هذا الرد على النبي صلى الله عليه وسلم مع وضوح الحجة ومع بيانها استحق أن ينزل عليهم العذاب. لكن الرب تبارك وتعالى شاء أن يجعل لهذا العذاب وقت محدد، عذابهم في الدنيا بأنواع الهلاك والعقوبة، أو عذابهم في الآخرة. إذا أخره الله تبارك وتعالى إلى هذا الأجل: ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة. العذاب عذاب الآخرة الذي لا يأتيهم إلا يوم القيامة، أو عذاب الدنيا الذي يتوعدهم الله تبارك وتعالى به في الدنيا. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. إذا أخر الله تبارك وتعالى إيقاع عذابه في الدنيا عنهم إلى أمة معدودة، أمة وقت محدد معدود، لأن الأمة هي الجماعة، يعني جماعة من الأيام أو من السنوات معدودة، ما هي يعني أجل مفتوح، وإنما هو أجل محدد معدود. أخر الله تبارك وتعالى إنزال بطشه سبحانه وتعالى بهم، بطش الجزئي في هذه الأمة، أمة محمد صلوات الله وسلامه عليه، ثم البطشة الكبرى والعذاب الأخير في النار. إذا أخر الله هذا
كما أخر الله تبارك وتعالى عقابهم في بدر إلى الوقت الذي حدده الله تبارك وتعالى. لا يقولن ما يحبسه، يعني لا يقولن للرسول قول استهزاء واستكبار ما يحبسه. ليش متأخر؟ لماذا يتأخر هذا العذاب الذي تتهددنا به وتتواعدنا به؟ والحال أنه موجود وأنه محتوم وحدده الله تبارك وتعالى وكتبه، وأن الرب هو الذي الإله هو الذي يتهدد به ويتوعد به، إذا لا بد أن يكون. فانظر الكافر وين كلامه، وانظر الحقيقة القائمة من كلام الرب تبارك وتعالى. لا يقولن ما يحبسه، قال جل وعلا ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنه. ألا أي فليعلموا أنه يوم يأتيهم هذا العذاب ويكونون فيه بدءا بهلاكهم في الدنيا ثم دخولهم مباشرة إلى يعني عذاب الآخرة ليس مصروفا عنه. لا مجال إذا وقع بهم العذاب ونزل بمن نزل منهم وهو كافر أنه يصرف عنه. الصرف التحويل والمنع. فإن عذاب الله تبارك وتعالى إذا وقع بالكافر فلا مجال لأن يصرف هذا العذاب عنه بكل ما هو متخيل من أنواع الصرف. إيش بيصرف العذاب؟ فدية لا تقبل، استعتاب قال وأن فما هم من المعتبين، وأن يستعتبوا فما هم من المعتبين، يعني يطلب العتاب، أنا أخطأت عملت ديت، ارجع إلى الدنيا أعطينا فرصة أخرى. قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها من ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فلا رجوع إلى الدنيا ولا استعتاب ولا فدية تقبل، ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم. شفاعة لا تقبل، لا يقبل فيهم شفاعة قط، وإن شفع فيهم من شفع، بل لا يشفع يعني أحد عند الله تبارك وتعالى إلا بإذنه وبأن يكون الله تبارك وتعالى قد رضي عن المشفوع. نهاية للحزن، نهاية لهذه الأحزان تنتهي، يعني ما المدى الذي تنتهي إليه؟ سيمكثون في الدنيا ما يمكثوا في النار ما يعني المكث الذي يمكثه ما ينقطع، بل هو باق أبدا. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون. فلا بالقضاء يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها ولا بالاستعطاف ولا بأي صورة من الصور المتخيلة لأن يصرف عنهم هذا العذاب فلا يصرف. فالله يهددهم يقول ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنه. إذا جاءهم هذا العذاب أي فليعلموا أنه لن يتحول هذا العذاب عنهم، ومهما تخيلوا أن هناك وسيلة ليتحول هذا العذاب عنهم فليست لن تكون هناك صرف للعذاب. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. حاق بهم العذاب يعني أحاط بهم من كل كان. ما كانوا به يستهزئون يعني الذي كانوا يستهزئون به، والذي كانوا يستهزئون به العذاب. شنو العذاب هذا الذي تتوعدون به؟ يعذبهم، يهددهم بالنار، يهددهم بعقوبة الرب. فيستهزئون بهذا ويظنون أن هذا أمر كله خيال وأنه كلام ساحر ما لا حقيقة له. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. أهلكهم وأحاط بهم هذا العذاب من كل مكان. ثم قال جل وعلا ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. وهذا بيان جديد في هذا الفاصل لحقيقة هذا الإنسان الكافر المكذب بآيات الله تبارك وتعالى. نرجع هذا إن شاء الله للحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.